فوفي شيلك حطك، الزلمة قلنا له يا خيي الزلمة عقله بيشتغل بالطار عشيري. طلال دخلك، حس صوتك مبحوح؟ إيه. لانه كنت بالاحتفال وهيص. خبرني بشرفك، خبرني. شو بدي اقول لك يا فوفي، شيء مثل الكذب. انا وجوا واذ بطل الشيخ سعد، العالم كلها ساكتة عم تطلع عليه، وقمت انا: الله معك يا سعد، الله معك يا سعد، الله معك يا سعد. فوفي يا فوفي يا فوفي، فوفي يا فوفي يا فوفي. هيك صرت بالبيال؟ هيك صرت. طلع فيها من بين العالم، قال لهم طلعوا لي هذا الصبي برا. لك اكيد عم تقول فوفي. يا شيخ اسمع شاع، نحن رجالك، نحن زلمك برا. ظهروك معك. انا ظهرت والجمهور كله مكمل فوفي يا فوفي يا فوفي. والله؟ جوا كلهم عشوا. عم تحضر دخلك هيلة الظاهر، انت عم تتابع شو عم بيصير؟ والله يا فوفي انا زمان وقفت ديزني، من زمان مش عم بحضر ديزني والله. شو خص ديزني بخالد الظاهر؟ ما هو part من ديزني. يا خيي انتم شو بكن هيك الطائفة السنية كلكم هيك مستضعفين الشيخ سعد ويعني ليش؟ فوفي حقيقة في نقمة على الشيخ سعد عشان عمل حوار، بس أنا بدي أسأل سؤال للطائفة السنية، الشيخ سعد بشو مقصر؟ حدا يحط لي على عيني، بنات بنزين بتاخده، شغل، تعليم، مدارس، عشيهم فيلادلفيا بالبيال. والله؟ أيوان. حلو. طيب ابو طلال، انت انه ما بعرف، بس الطائفة السنية مشرذمه يا خيي، مستضعفة. فوفي please please hold on hold on hold on، كل شوي، معلش فوفي، ما تحس هي مستضعفة وطائفة كئيبة وطائفة حقها مهدور وحقها مهدوم وحقها ما بعرف وين، انسى الموضوع. في مثل بقول لك: من يصنع الاشباح تظهر له. حلو حلو كثير. قد ايه حلو المثل؟ كثير عميق. بشو يعني المثل بس؟ يعني انه يعني اللي بيزرع فكرة بعيشها. يا الله، اياها عم فكر فيها صار لي اسبوع. هي ها اللي بيزرع فكرة عاشها. عيشوهم المستضعفين انه انتم طائفة مهدور حقها وكذا وعاشوها، بس هو انسى. مثل ما في فهود بتضحي، في فهود طريق جديدة. مثل ما في اسود بتضحي، في اسود بطرابلس. same same الموضوع. يعني ماشي الطائفة عايشه مثل كل الطوائف. مثل كل الطوائف يا فوفي بلبنان تحت حكم الشيعة. انه ايه يعني مثل كل الطوائف، كل الطوائف عايشه هيك ومرتاحين. طيب وبخصوص الحوار، عم يوصل لمحل هالحوار؟ يعني معقول نوصل لنتائج ملموسة يعني؟ اللي انت ما بتتخيله بتاريخ لبنان، وهي بتنكتب بتاريخ من ابسع من اوسع شبابيكو. شو بتنكتب؟ شو؟ الحزب قدم تنازلات. شو عم تحكي؟ ايوه. تنازل الحزب؟ ما لم يتوقعه الملايين تحقق. شو يعني تنازل عن السلاح تبعه؟ اكيد كرمال. انسى انسى السلاح. لا مش سلاح. لا مش سلاح. لكن اكيد رح ينسحب من سوريا كرمال. اوعى انسحب من سوريا، اوعى. ولا هيدي؟ ولا هيدي. اكيد وافقوا على سمير جعجع انه يصير هو رئيس جمهورية. انسى، ولا حيشوفها لمعبده، ممنوع يقطع من فوق سمير جعجع، من معبده ممنوع يمرق. على شو تنازل لكن اذا؟ انا حقول لك يا فوفي، في كيبل انترفون لسلكه بالارض، عرفت؟ بعد ام حسين بالضاحيه، فوفي ركز معي، ام خالد بنت عمتها لام حسين بطريق جديدة. قعدوا تشاوروا كلهم سوا. قعدوا تشاوروا كلهم سوا، بنقطع ما بنقطع، بنقطع ما بنقطع، بنتنازل ما بتتنازل، عرفت؟ بدهم هن يبينوا على النوايا الصافية. اخر شيء عطى قرار الكبير، قطعوه. هيدا تنازل. تنازلوا بصبحيه ام عباس، بس مقابلها شو في؟ شو؟ طيار المستقبل بده يوافق على الرئيس جنرال عون رئيس جمهورية. يعني زيت balance. فوفي كلمة حق تقال تقال، الحزب تنازل ولا ما تنازل؟ تنازل. قطع الكيبل ولا ما قطعه؟ قطعه. انقبروا قبلوا برئيس جمهورية. خلصت. هي راكبين على ظهره الحزب، ما بيتنازلش ما بيتنازلش ما بيتنازلش ما بيتنازل. طيب بس شو هالطريقة اللي بيستعملها الحزب؟ دايما بيوصل على اللي بده اياه وبيضل محافظ على كل شيء، شو بيعمل؟ بوبي فوفي صار عم تعجبني. إيه؟ عن جد صار عم تتألق، اسئلتك بمحلها. قل لي ليه؟ ليه؟ عشان في تكنيك. عندهم تكنيك يعني؟ ايوه عندهم تكنيك مخيف يا فوفي، تكنيك عمليات، تكنيك استراتيجيات، تكنيك الاقصاء، تكنيك الحوار، تكنيك الشعب، اوقات كلهم. حلو. في تكنيك بيمشوا فيه. حلو. يعني فيها انا بحب تكنيكك اوقات، تكنيكك انت بحبه انا عن جد يا فوفي، حقيقة عندك انت كمان style بحالك. شكرا ميرسي. يعني انا بحب تكنيك لعائلتك كلها بمحل، انه عائلتكم كلها عندها تكنيك. عن جد انه يعني تكنيكا امك تكنيكا فوفي، هيدي اشمل.